السلام عليكم مشتركاتي الكريمات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحه جيده. اليوم راح ندير معكم مشروب مليح لاغريب. سلمو احنا كامل رانا مقريبين، راكم تشوفوا الجو كيف راه يتبدل، سخانه برد مطر. اليوم حبيت نحضروا، قلت على ما نشاركوش مع حبوباتي يستفادوا منه. كما راكم تلاحظوا انا راكم ندير معكم العصير تاعي اللي هو عباره عن برتقال. انا خديت حبات تاع برتقال تاعي غسلتهم ومسحتهم، وكما راكم تعرفوا خديت حبه ليمون ثاني غسلتها ومسحتها. ناخذ العصاره تاعي العاديه، نعصر البرتقال تاعي. صدقوني هذا العصير مليح هكذا كي نكونوا مقريبين، والله اللي تكون حابه دير به ريجيم، باسكو راح ندير له مكون واحد اخر راني مازال ما عطيتلكمش حتى نكمل باش نقول لكم شنو المكون الاخر اللي حنزيدو له. انا دوك نكمل نعصر البرتقال تاعي والليمون ونرجع لكم. هنا بعد ما عصرت البرتقال تاعي والليمون نديرهم في الطاس تاع الروبو، السكر، والمكون اللي راح نضيفه هو الزنجبيل. نضيف مغرفه صغيره تاع زنجبيل باش ما يجيكمش حار بزاف. انا دوك نفرغ وزوج كيسان تاع ماء. انا دوك نفرغ المكونات تاعي هنا. اللب هذا تاع البرتقال والليمون ثاني نديرو يتعصر معاه. انا دوك نفرغ ونعاود نرجع. هذا هو العصير تاعي، هذه هي وصفتي اليوم. ان شاء الله تنال اعجابكم. اذا كان عجبكم الفيديو ديروا لي جيم كالعاده، واذا كنتم اول مره تشاهدوا القناه ادعوكم للاشتراك بها، وانتظروني في فيديو اخر. دمتم في رعايه الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. هذا هو قوام العصير تاعي، يجي ذوقه رائع. اتمنى تجربوه وتعطوني رايكم عليه.